مساء الخير، مساء الخير، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في التاسعة مساء. في حصة اليوم من التاسعة مساء تشاهدوا: الارهاب يضرب من جديد واستشهاد الجندي سعيد الغزلاني. 7 نوفمبر وتقييم 23 سنة من حكم بن علي. المجموعة الأمنية والانقلاب 8 نوفمبر 87. إقالة وزير الشؤون الدينية عبد الجليل بن سالم. وكالعادة كاميرا حسام. للتواصل معنا كالعادة موقعنا على الانترنت www.التاسعة.tv، وإلا صفحتنا على الفيسبوك التاسعة، وإلا على اليوتيوب موقعنا على اليوتيوب. يحضر معنا في حصة اليوم من التاسعة مساء كالعادة سلاح. مرحبا بك سلاح معنا اليوم في التاسعة مساء. القيادي بحركة النهضة الشيخ عبد الفتاح مورو. الشيخ عبد الفتاح مرحبا بك معنا اليوم في التاسعة مساء. عبير موسي رئيسة الحزب الدستوري الجديد، مرحبا بك معنا في التاسعة مساء. حر الجديد مرحبا بكم معنا في التاسعة مساء. وبرهان حاطين مع بعضكم اليوم، تعرفوا علاش، ما كي تجيو في وسط الحصة نفسر لكم اكثر علاش عبير موسي حذا برهان بسيس. البداية باش تكون باستشهاد الجندي سعيد الغزلاني، هذا التقرير ثم نعود. بعد ما طيحوه فهمني ضربوه على راسه زوز رصاصات، اغزر الدم هذايا فهمني كله رصاص، اغزر الدم مخه خلاه في القاع. بعد عدة أشهر من الهدوء النسبي في المناطق الحدودية وتراجع نسق العمليات الإرهابية، شهيد جديد للمؤسسة العسكرية الرقيب سعيد الغزلاني يتلقى زوز رصاصات قاتلة قدام أهله في داره في سبيبة القصرين، في عملية تبناها ما يعرف بتنظيم الدولة الإسلامية. خويا يعني خرج للسطح فهمني، هو وامي يطلوا لقوهم يعني هيك طالعين في مع الحيط، ضربوه يعني قاوم معاهم بحرارة الروح فهمني، ضربوه طيحوه في القاعة وضربوه يعني برصاصتين في راسه اللي خلى يعني مخه في القاعة، وامي يضربوا فيها يعني بالمشطة وبالبونية. المجموعة اللي استهدفت الرقيب ضمت في سيناريو تراجيدي ولد عمه الملتحق بهالجماعة من فترة قصيرة. كي تلمدوا عليها وهي باركه على الطفل، هما يكتفوا فيه هو الطفل الاخر، وفهمني كي قتل وهي راني ميمتك ماني مرضعاتك، وهي مرضعته بالصحيح، ضربها بمشطه في كرشه. يبدو انه الشهيد كان واعي بترصد الارهابيين ليه، وتحدث مع زميله عن خوفه وعن قدوم الارهابيين بحثا عنه في مناسبة سابقه. أهالي دوار الخرايفية من معتمدية سبيبة شيعوا بكل حرقة جثمان الشهيد في منطقة ولات اليوم تمثل لهم خطر متنامي في سفح جبل المغيلة اللي يتحصن فيه الإرهابيين وولاو عايشين على وقع تحركاتهم. ثم عيالات تو تمشي في الليل تلقاها داره خالي، حوش يهز نعجاته ويهز مرته ويهز صغاره ويبات في الخلاء. ويناهي البلاصة المحميه اللي قريبه للكياس ولا قريبه للعباد يسكن فيها، يخلي داره مسكره، وقتاش يروح عليها؟ يروح على الصباح. ما عادش حتى واحد بايت في داره، تينا وليت نهز في مرتي في ولاتي ونبات في الساني، نبعد على دار 5 كيلومتر نبات عليها. جهود أمنية وتمشيط متصاعد في المنطقة يحاول يحد المد الإرهابي، لكنه مش قادر على إعادة الطمأنينة على الأقل توا الأهالي هالمناطق. سلاح، هل تعودنا على الارهاب حتى اصبح خبر من مثل هذه الاخبار مثل شيء عادي بالنسبة لنا احنا كتونسيين نتقبلوه ونواصلوا حياتنا بشكل طبيعي؟ صحيح، احنا في تونس اصبحنا ننتظر عملية ارهابية، تقع عملية ارهابية، بعد ذلك نتفاعل، نتحرك، نعمل اجتماعات، يجتمع المجلس الامن القومي، نتخذ بعض الاجراءات، وبعد ذلك نعود لكي تستهلكنا حياتنا اليومية الرتيبه في انتظار يعني حادثة جديدة. مع أنه أولا الآن من خلال التطورات اللي تشهدها المعركة أو الحروب المفتوحة مع تنظيم داعش في ليبيا وبالخصوص في العراق وفي سوريا، انتظار ردود فعل داخل تونس متوقعة، يعني في كل لحظة ممكن تقول تقع عملية هنا أو هناك. صحيح عمليات محدودة، ولكن في نفس الوقت هي عمليات مرتقبة. الأمر الثاني اللي شفته ولاحظته هو أنه الهدف كان سهلا. الشخص هذا موجود في منطقة معرية مكشوفة وجندي، هو كان خايف، يعني بعث الأصدقاء عن طريق شبكات التواصل الاجتماعي يقول لهم راني خايف راهو الارهاب خلطت لدارنا. بالضبط هذا اش قال، هذه الكلمة نتاعو. فبالتالي هو هدف سهل، وبالتالي كان يمكن ان تتخذ او كان يجب ان تتخذ اجراءات لحمايته او لايجاد صيغة من صيغ اللي باش ما يكونش معناها هديه هكذا يقدم لهؤلاء. الامر الثالث اللي هو يلفت النظر هو القاتل، هو ان القاتل او القتلة جزء منهم من داخل العائلة، من داخل الحي، وبالتالي هذا يعطينا صورة أو يكشف لنا عن طبيعة هؤلاء. بالنسبة لهم علاقة الدم ما هياش عامل ممكن يخلي الشخص يتراجع في أسلوب معناه واستعداده باش يقتل حتى أخوه من الرضاعة، حتى الأم اللي رضعته معناها من ثديها معناها يضربها ويقتلها فلذة كبدها. إذن هناك شخصية تصنعها هذه الجماعات بشكل أنها لا ترحم وتتحول إلى وحش كاسر ممكن يقتل حتى أفراد عائلته. سي عبد الفتاح، شيخ عبد الفتاح، هذا مش هذا الإسلام الغاضب. مش هذا الإسلام الغاضب. فماش إسلام غاضب. عندنا إسلام واحد، ما عندناش إسلام راضي وإسلام غاضب. عندنا إسلام واحد. شيخ راشد الغنوشي تحدث عن الإسلام الغاضب. ربما يعني به ناس يتلبسون بالإسلام وهم غاضبون، فيبرزون كأن الغضب هو غضب الإسلام. الإسلام ليس غاضبا، الإسلام دين له قيمة، له قواعده، أصوله، وهو معلوم، لا هو غاضب لا هو راضي، إسلام ثابت. وإنما فما ناس يتلبسون بهذه القيم ينسبونها لأنفسهم وهي براء منهم، لأن التصرفات اللي قاعد نشوفوا فيها متاع الشباب هذم كان كل واحد منهم عندما يصعد للساحة باش يقوم بعملية يحب يبرز بأنه أقل إنسانية من الذين قبله، وأنه أشد حنقا على البشر. يتفننون، مش القتل فقط، يتفنوا في أعمال تصحب عملية القتل باش يبرزوا بها انعدام الإنسانية فيهم أكثر من غيرهم. يعني هذوما ناس لا عندهم قيم، لا عندهم وجود، لا عندهم إنسانية. وهو شنو هي البطولة اللي حققها السيد هذا؟ هو شنو جابه في معركة؟ جابه ناس بالسلاح متاعهم. هذا جاء الإنسان في فرشه، في داره، قريبه اللي يأمنه وتعدى عليه، أخوه من الرضاع وبن عمه، في عائلته، في أهله، في ماليه. شنو هي البطولة اللي قدمها؟ شنو المعنى اللي يحقق به أنه يذكر بخير بين الناس؟ أبدا. أنا نفهم أن الناس خاصة الشباب يريد أن يحققوا بطولات، هذا مش يحققوا بطولات، هذه يحققوا رذالات وسفالة. كل عملية هي أكثر سفالة من التي قبلها. احنا معرضين كلنا باش نكونوا ضحايا مثل هذا السيد. هذا رجل مات في سبيل وطنه، مات لأنه فما داء موجود في البلاد قاعدين نلوجوا كيفاش نقتلوه، كيفاش نستأصلوه، ما لقيناش كيفاش. لكن البؤر التي تجمع هؤلاء يجب أن تستهدفها قوانا، واستهدفها جيشنا، واستهدفها قوى أمننا، حتى نحقق لأنفسنا شيء من الاطمئنان. وما دامت هذه البؤر ليست تحت سيطرتنا سنبقى دائما وابدا نعيش على أعصابنا. عبير، تعليق. والله ألف رحمة تنزل على روح الشهيد سعيد الغزلاني، وربي يصبر عائلته. وأنا كسياسية حقيقة وليت نخجل وقت اللي احنا نكتفي وبعد كل عملية تصير وتزهق فيها أرواح بشرية ويمشوا فيها أولادنا وشبابنا من المؤسسة الأمنية والعسكرية، نجيو في بلاتو ونكتفي وأنا نترحموا عليهم وأنا نعاودوا نحكيو. أنا اللي راه لهنا اللي العملية هذه تطرح علينا زوز مواضيع. الموضوع الأول أنه الإرهاب حاليا في تونس يمكن يعمل هدنة، يمكن يخلينا أشهر نطمئن ونقولوا هاو تنحى الارهاب وتنحت اسبابه وفات الخلايا نتاعو، لكن هو لهنا عطانا رسالة اللي مازال موجود، وبالتالي يحمل اكثر السلطة واكثر المؤسسة الامنية والعسكرية انها تبحث في وينو هالارهاب هذايا وكيفاش قاعد يواصل في النشاط نتاعو وشكون قاعد يزود فيه ومزيد يعني التصدي ليه. الحاجة الثانية يعني لهنا اليقظة التامة، وما نستهينوش انه يتعدى لنا اشهر ولا عام والا عطله من غير عملية ارهابية. الحاجة الثانية هي تطرح حماية أعوان الأمن والعسكريين، لأنه لهنا إذا كان إنسان يخدم في المؤسسة هذه ويقدم حياته فداء للوطن وينجم يلقى روحه اليوم ناس تحل عليه باب داره ومعناها تقتله وتتعدى، ومن بعد احنا نكتفيو في بلاتو باش نحكيو عليه نهارين ثلاثة والفيسبوك يروج التصاور نتاع الجنازة وكذا ومن بعد تتنحى. لهنا يلزمنا زاد كيف فما آليات نتاع حماية الأعوان الأمن والعسكريين وأمور استباقية تبين شكون، لأنه لهنا علاش سعيد الغزلاني بالذات تتم معه العملية هذه؟ اكيد فما حاجة. واذا كانت تقول لي اللي في الفيسبوك هو نفسه يقول له الارهاب في دارنا، يا اما هو حاسس بولد عمه هذايا ولا اخوه اللي هو حاول العملية هذه، يا اما فما شيء. لا قال جاو ما لقاونيش. اي معناها لهنا المؤسسة الامنية والعسكرية مطالبه انها تلقى اليه حماية لاعوانها وموظفيها. باهي، انا باش نركز على زوز حاجات مهمين surtout في الجانب الرمزي السيميائي للمسالة. بدون مزايدات، التوقيت والزمن موازي لزوز حاجات، زوز صور شفناهم نهار السبت، مهرجان كرتاج تاع السينما وسعيد الغزلاني يموت تحت سفح جبل المغيلة، وكأن بصدد معاينة تونسين مختلفتين لا يلتقيان. واحدة أكدت لي في قناعتي الشخصية غربة النخبة على شعبها، في الوقت اللي قاعدة تنتج وتستهلك في شعارات فارغة المضامين مليئة يعني بالخشب المدعم من نوع الثقافة في مواجهة الإرهاب. احنا اللي عملناه هذاك على الأجواء هذيك اللي شفتها اللي مش لازم نذكرها، هذيك راهي وضعت تحت شعار كبير، الثقافة في مواجهة الإرهاب. في نفس تلك اللحظة كان سعيد الغزلاني في بلاصة تابعة لتونس، يلزمنا نذكروا أنها تابعة لتونس، تحت سفح المغيلة، يقتل ويذبح في منطقة محتلة، وخلينا نقولوا بوضوح عندها 4 سنوات نعتبرها تحت وضع احتلال. ولد عمه كان موجود، وهذا يخليني نتساءل حول حقيقة ومصداقية القول اللي ديما نكرروا فيه نحن وما نعرفش نطمنوا فيه في رواحنا ولا نطمنوا فيه شكون، أن الإرهاب في تونس معزول وبدون حاضنة شعبية. أنا نطرح أكثر من سؤال. قاعة سينما صحيح مليانة، لكن الإقبال على المواقع التكفيرية مليانة أيضا، رد بالنا. واللي قتل راهو صحيح إنها البربرية والوحشية، والنجم من هنا لبعد غدوة نبداو نوصفوا فيه لا علاقة له بالإسلام ولا يمت الإسلام بسيلة، لكن عنده تأسيس النظري للشيء اللي عمله، وهو يقاوم الطاغوت ويجبد لك 6000 صور متاع سيرة و6000 آيات ويؤولها في هذا الاتجاه. يعني في مثل هذه المعركة الحساسة نحن أمام زوز حاجات، يا إما نمشي وراء اليقينيات والشعارات فارغة المحتوى، يا نواجهوا الأمور هذه بالأسئلة الحرجة اللي يلزمنا نطرحوها. شبابنا في الأحياء الشعبية، ماذا يحصل في تخوم تونس؟ نخبة ليندرا مدت جسور تواصلها مع شعبها في الوقت اللي تدعي أنها تقاوم الإرهاب بالثقافة، وإلا أنها تفعل كل ما في وسعها باش تستفز الناس وتعطي ردود الأفعال العكسية. ثم باش نبعد على الإطار العام هذا نمشي لإطار خاص، المناطق هذه محتاجة إلى حماية. إن شاء الله ما نوصلوش كما العشرية السوداء في الجزائر، خاطر القرى هذه المتناثرة على سفوح المناطق اللي تنشط فيها الجماعات كانت قرى مستهدفة في الجزائر بمجازر عديدة، إن شاء الله ما نوصلوش. هذاك عليه الجزائريين عملوا حكاية قوات الدفاع الشعبي. اليوم حان الوقت للحديث على كيف نحمي هذه المناطق اليوم بتسليحها. ما نعرفش اليوم بربي فما رخص قاعدة تعطى بتاع بنادق صيد، تعرف اللي منع العائلة من مزرعة شنية في تفاصيل العملية أنه الجار خرج ببندقية صيد وأطلق النار، هربت المجموعة. اليوم رخص بتاع بنادق صيد قاعدة تتعطى، وانت تعرف يا معز فاش تتعطى للعباد باش تعمل فولكلور وتهبط تصطاد الحجل وتعمل كذا. اليوم حان الوقت باش نشوفوا آليات حماية حقيقية للناس اللي في الخط الامامي للارهاب. واضح. معنا اخو الشهيد سعيد الغزلاني، خالد الغزلاني. سي خالد، مساء الخير. الو سي خالد. بابا مساء الخير. قلت لك عايشك يرحم والديك. عايشك. اول حاجة ساعة البركة فيك. يعرفك كدا يرحم. باهي، قل لي سي خالد، انت كنت حاضر ساعة وقوع هذه الجريمة الشنعاء؟ لا لا، مش موجود. أنت ما كنتش موجود؟ باهي. مش موجود، أما كنت في قهوة، أما الدار بعيدة على دار العزوزة، على دار أمي، بعيد عليها شوي. واضح. باهي. حكيت مترو. باهي، احكي لي توا بعد ما صارت هذه الحادثة نهار السبت، كيفاش عديتوا بقية الأيام؟ معناها هل هناك حماية توفرت للجهة؟ احكي، اعطيني شنو صار بالضبط بعد نهار السبت؟ والله ما صار كان حماية أول بداية، هذول في كل بالأخص كل ليلة تنجم تقول ما مستهدف، بالأخص المخلوق اللي أنا وخيوتي. مادام ولد عمي وقضية واحدة ويحب يلقطها بالواحد. فهمتني ولا؟ لا عاود لي، ما فهمتكش. في الاستديو الوقت هذاك علاش؟ في الاستديو الوقت اللي فهمني ولا ال réseau مش واصل. باهي نسمع فيك توا، قلت لك فماش حماية توفرت للجهة والعائلة الان بعد حادثه نهار السبت الفارط؟ لا فهمني، يجوا ويمشوا ما يقعدوش. يجيوا ويمشيوا وما يقعدوش. تحسوا رواحكم في امن؟ تحسوا رواحكم خايفين على سلامتكم؟ لا لا سيدي، مش في امن جملة. ما كنتش في امن جملة. جملة ثاني وتفصيلا. فهمتني ولا؟ حتى فهمتني، حتى باش تكلم الجيش يجيك بعد ساعتين ثلاثة. باهي. ومعذور، وشوف زيد حاجة اخرى. فهمتني، وتنجم تكون عنده الحق، انا كي ما يجيش راه. علاش؟ ما كثرة الكذب ياسر. اي. والجيش يولي يقول كذب من جهة الكذب. يضحكوا بالاخر وقت الكذب اكثر. فهمتني ولا؟ واضح. ولا الواحد على اعصابه ما عادش فيها الواحد، حتى راقد بعدها عايلته بعدها صغار، كيف يفيق من النوم يقول يا ربي لك حمد، يفيق من النوم ويلقى روحه لاباس يقول يا ربي لك حمد. الوالدة قالت لنا في التليفون العشية وقت اللي كلمناها، قالت بانه ما بتوش في داركم البارح. فهمتني؟ لا البارح انا بيت هنا، بيت في تونس، جابوني هنا. انت بيت في تونس والعائلة نتاعك مش بيتها في الدار. والله ما فهمتني، وعائلتي غادي متخبيين كل حد في بر. متخبيين كل واحد في بلاصة. كل حد في بلاصة، الواحد خايف خاطر ولا عندي هنا جرت فهمتني بندقية كل مرة، ولا تلفوني الى خير وكل شيء، اخذت وقت الجي اخذت وقت الجي. واضح سي خالد، شكرا لك على هذا الاتصال، وبركة فيكم مرة أخرى. مرة أخرى. واضح. الناس خايفة على أمنها وخايفة على سلامتها الجسدية. شكون عنده كلمة أخيرة يحب ياخذها قبل ما نمشيو إلى فاصل قصير؟ وأنا نقول بأنه معناها للأسف هذه الحوادث قابلة أن تتكرر في تونس، ولكن في المقابل أنه ما دام ما ثماش خطة حقيقية بعيدة المدى تأخذ بعين الاعتبار دقة المرحلة، وأن المواجهة مع هذه المجموعات ستكون مستمرة لفترة طويلة، فإنه في غياب هذه الخطة فإننا يمكن أن نفقد شهداء آخرين سواء من المؤسسة العسكرية أو من المؤسسة الأمنية. والسؤال هو من المسؤول عن استمرار هذا النزيف؟ فاصل قصير ثم نعود.